الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله عز وجل: لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. بين الله عز وجل في هذه الآية الكريمة أن الإنسان لا بد له من عمل، فإما أن يتقدم إلى الخير ويتأخر عن الشر، وإما أن يتقدم إلى الشر ويتأخر عن الخير. ولذلك يقول أهل العلم: لا وقوف للإنسان البتة، فإما أن يعمل خيرا أو يعمل شر. ولذلك أيها الأحبة في الله، ينبغي علينا جميعا أن يكون الإنسان متقدما إلى طاعة الله، متقدما إلى مرضاة الله، متقدما إلى العمل الصالح، مسارعا ومسابقا ومبادرا إلى طاعة الله، ومتأخرا ومبتعدا عن كل ما يغضب الله عز وجل. ولهذا نعلم بعد ذلك قال الله عز وجل: كل نفس بما كسبت رهينة. فهذا التقدم الذي يتقدمه الإنسان أو يعمله الإنسان أو يأتي إليه، فإن كان خيرا فخير، وإن كان شرا فشر. ولذلك قال الله عز وجل: كل نفس بما كسبت رهينة، أي من الأعمال التي عملها محاسب ومجزي عليها، فإما أن تسعده، وإما أن تونسه، وإما أن ترفع درجته في الدنيا قبل الآخرة، وإما أن توبقه والعياذ بالله، وإما أن تهلكه في الدنيا قبل الآخرة. فأقول أيها الكرام: علينا أن نحرص جميعا على كل ما يرفع درجاتنا ويسعدنا في الدنيا والآخرة، ويرضي ربنا جل وعلا قبل أن نلقاه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحسن لنا ولكم الختام. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد.